But I really need to catch this man. Change the state. حين نصف مسلسلا بأنه نفسي يعني أحد الأشياء، إما أنه يدور في ظل عالم النفس والعلاج النفسي ويناقش مسائل متعلقة بهذه المناطق كتاريخ دراسة النفس، أو أنه حجز مكانا للتصنيف، التركيز على البناء النفسي للشخصيات وتحليل أفعالها، أو أن الشخصية الرئيسية عاملة في مجال علم النفس، أو أنه مهتم بالمرض النفسي وما يحيط به من معاناة، أو أن الحبكة ذاتها تصلح أن تكون تصويرا لتجربة نفسية. إن لم تكن على دراية بهذه الأعمال المذكورة فأنت تعرف بالتالي الشريحة التي تستهدفها ترشيحات هذه القائمة. مرحبا بكم أصدقائي. أولا صلوا على الحبيب. في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولنبدأ. سابعا مسلسل لوثر، هو مسلسل بريطاني قصير، مسلسل آخر من تلك التي تناولت التحقيقات الجنائية، تحدث عن محقق بارع ذو دماء حارة ولا يعبأ كثيرا بالقانون. العمل كفكرة قد تعتبرها أنها عادية وبعيدة عن الابتكار، هذا إلى حد ما صحيح، وهنا سنرى كيف يمكن بذكاء تحويل فكرة عادية لعمل كبير ومهم. وهنا أتحدث عن الجانب التقني والفني على حد سواء. Go home, John. المسلسل السادس هو هانيبال. من شاهد فيلم The Silence of the Lambs يعرف جيدا شخصية دكتور هانيبال ليكتر، العبقري والقاتل المتسلسل الذي يأكل البشر. ولكن أحداث مسلسل هانيبال تقع في نطاق زمني يسبق الفيلم فعليا، وإن كان العملين يتحدثان عن نفس الشخصية العبقرية المريعة. ويل جراهام عميل فيدرالي نوعية خاصة يتمتع بالقدرة على التفهم لدوافع المعتلين اجتماعيا، وأثناء سعيه خلفهم للقبض عليهم يستعين بطبيب نفسي عبقري هو دكتور هانيبال ليكتر. يشكل معا ثنائيا خطيرا يستطيع حل القضايا بمهارة مبهرة. ولكن هناك تفصيلة صغيرة بالتأكيد ستغير الأحداث. يكون دكتور هانيبال في الواقع سايكوباث وقاتل متسلسل وآكل للحوم البشر كذلك. Curious whether either of us can survive separation. Why did you just miss him that much? I need you, Hannah. Force of mind and circumstance. المسلسل الخامس هو مسلسل مايند هانتر، من أفضل ما حدث في عالم الشاشة الصغيرة. هو مسلسل من مستوى آخر، ذكي جدا ومثير للاهتمام. هذا ليس مسلسلك العادي الذي تستمتع معه بمشاهدة الإثارة والأكشن والأمور المستهلكة. دعك من ذلك يا صديقي واستعد لمسلسل سيغوص بك في عالم النفس إلى داخل العقول أكثر المجرمين المتسلسلين خطورة في أمريكا. تدور قصة مسلسل مايند هانتر في أواخر سنوات السبعينات من القرن الماضي، حيث يقوم عميلين من مكتب التحقيق الفيدرالي الأمريكي بتوسيع مهامهما في عالم الجريمة من خلال الحفر عميقا في الجانب النفسي والسيكولوجي لمرتكبي الجرائم ومعرفة الحوافز التي تدفعهم للقيام بجرائمهم. We can't have tunnel vision, Holden. What evidence is there to suspect the Klan? Son, we've got 19 dead black children. You telling me that's a coincidence? One more thing. Manson is small. Like really small. Try not to stare. المسلسل الرابع هو مسلسل مستر روبوت. تيمة عبقري عقليا وتكنولوجيا، ولكنه اجتماعيا يعاني من عدم القدرة على الاندماج، فهو بين الناس كأنه طفل بريء لا خطر منه. ولكن عندما تضعه أمام شاشة كمبيوتر يتضخم الوحش الذي يسكن فيه ويصبح خطيرا أكثر من كل عصابات الجريمة المنظمة مجتمعة. هذه التيمة تثير دائما الإعجاب، حيث الظاهر عكس الباطن، وترضي شعور الكثيرين بأنه ربما لا يوحي مظهري بالخطر، ولكنني قد أكون خطر داهم. إن كنت من محبي هذا العالم فبالتأكيد هذا العمل يصلح لك. تدور القصة حول الشاب إليوت، تل بشدة في تعاملاته الاجتماعية، فهو منطفئ اجتماعيا، لا يمكن له الرد على إهانة توجهها له، بل لا يجيد أن يتحدث جيدا في حفل أو لقاء. ومع مسحة اكتئابية واضحة يصبح بلا أصدقاء تقريبا، لكن تحت هذا الانطفاء نار متقدة من الذكاء، فهو خبير تقني وهاكر شديد البراعة، يمكنه أن يقلب أوضاع العالم كما نعرفه بضغطة زر.
World catastrophes like this, they occur because men like me allow them. Something is happening that could be big. ثالثا مسلسل ويست وورد. الأعمال الفنية تصنع لهدف، والهدف الأسمى صناعة أي عمل فني هو الإمتاع، ونجاح هذا الإمتاع دليله هو جلوس المشاهد أمام الشاشة لساعات وساعات وحرق حلقة خلف الأخرى دون توقف. لكن ماذا إذا نظرنا للأمر من جانب آخر وقلنا إن الأعمال الفنية تصنع بهدف تغيير المشاهد تفكيره؟ ماذا سندرك وقتها؟ أجل يا صديقي، سندرك أن الفن مرآة لنفوسنا، ومسلسل ويست وورد هو مرآة لنفوسنا الهشة. تقع أحداث المسلسل في المستقبل بعد أن حقق البشر تقدماً كبيراً في مجال الروبوتات والذكاء الاصطناعي، حتى بات من الصعب جداً التفريق بين البشر والروبوتات. إلا أن الأمر يا صديقي لم يقف هنا. قام مختصون في أحد المختبرات بتشييد منتزه كامل يضم مختلف أشكال الحياة المتمثلة بهذه الروبوتات المتطورة من بشر وحيوانات، وذلك لاستقبال الزوار في أرجائه. بإمكان أي شخص الدخول للمنتزه لقاء مبلغ مادي يتراوح ما بين 40,000 وحتى 200,000 دولار لليوم الواحد، حيث يمكنه التجول بحرية والتعرف على الرجال الآليين الموجودين في هذا المنتزه، والذي يبلغ عددهم 2000 رجل آلي. لكن اللافت أن هذه الروبوتات تمتلك مشاعرها الخاصة دون أدنى فكرة بأنها مجرد روبوتات في منتزه، ولا يعرفون حقيقة الأشخاص القادمين للزيارة، ويطلقون عليهم الزائرين الجدد دون أي تساؤلات أخرى. ثانياً مسلسل يو، يحكي قصة جو العامل في مكتبة كتب، يقع في حب امرأة تدعى بيك، فيتتبعها ويخلق الخطط لدخول حياتها وتحسينها وإخراجها من الفوضى التي تعيشها. ما الذي سيحدث بعدها؟ وكيف يمكنه أصلاً أن يدخل حياتها؟ وكيف ستكون قصة حبهما؟ شخصية جو ابتسامة جذابة، مثقف ولديه دراية معتبرة بالكتب وبيعها وإصلاحها والعناية بها لكونه مديراً لمكتبة. يحب الكتب فهو يعيش مهنة يعشقها، يقع في حب بيك التي تأتي لشراء كتاب من مكتبته، ويتبين الجانب الآخر من شخصيته وهو التتبع حبه ومعرفة المزيد عنها. يتقمص شخصية المتعقل. Are you watching me? Maybe. Stalker. الأول الغني عن التعريف هو مسلسل ديكستر. هذه الليلة هي الليلة الموعودة، هكذا تبدأ أغلب المواسم في مسلسل ديكستر. هكذا تشعر على الفور بالتوتر والرغبة في معرفة المزيد، فيخطر في بالك سؤال: هل هذه هي الليلة الموعودة؟ وموعودة لماذا بالضبط؟ مع تقدمك في المواسم تنتظر الجملة لأنك تعرف معناها بالفعل، والجزء المتعاطف مع ديكستر منك يتفهم تماما حاجته وربما يتعاطف معه كذلك. تريد مزيدا من الفهم على الرغم من كون المسلسل منقولا عن نص أدبي، إلا أن ذلك يرجع للجزء الأول في الرواية فقط، والتي نقل عنها الموسم الأول من المسلسل، ليتخذ المسلسل توجها مختلف بشكل كبير عن الروايات، ويسير كل منهما في مسار مختلف. فأحداث المسلسل تدور حول شخصية ديكستر مورغان الذي يعمل في مركز شرطة ميامي كفن مختبر نهارا، وفي الخفاء قاتل محترف، حيث يقتل المجرمين الفارين من العدالة. Bist du ein Serienkiller? المهم يا أصدقائي، كانت هذه قائمة أفضل مسلسلات للمرضى النفسيين.